غادي هنايا نكملو نديرو la farce نتاع البوراك. Donc انا la farce تاع البوراك تاعي اليوم غادي نديرها ب le blanc poulet. Donc نحتاج لها هنايا كمية نتاع ال blanc poulet. Donc انايا toujours ندير كمية تاع يومين ولا 3 ايام، c'est pour ça نكثر شوية. Donc هنايا عندي blanc poulet، عندي du persil، عندي هنايا deux oignons coupés en petits morceaux, une gousse d'ail, du sel et du poivre. Donc pour commencer نحمو المقله تاعنا ولا الطاجين اللي غادي نطيبو فيه la farce. ندير معاكم هكا باش تشوفوها. غادي نبداو نحطو في الطاجين تاعنا البصل. Donc je mets les oignons تاعي et je rajoute l'ail. نخليهم يتقلاو مليح. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ أنا هنا غطيت على البصل تاعي باش يتقلى مليح، باش على البصل تاعي. Donc هنا نجي نزيد عليه le blanc poulet haché ونحرك tout de suite باش ال blanc poulet ما يطيبليش مكبل. J'essaie de mélanger tout de suite avec les oignons et de séparer les morceaux. قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ دروك نجو نزيدو له المعدنوس. غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرى. نديرو le sel et le poivre تاعنا على حسب. مرحب مرحب يا هلال ويسمعنا، نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. هادي هنايا راني j'ai partagé la farce نتاعي نتاع le poulet اللي وجدتها. درت الحق تاع اليوم، donc la part تاع aujourd'hui جبت لها شوية تاع le fromage portion. وهنايا زدت غليت واحد تقريبا حبه تاع بطاطا قصيتها en petits cubes comme ça اللي غادي نزيدها هنايا. نتوما ديروا على حسب، كل واحد يدير على حسب ما يبغي البطاطا، لا بزاف ولا شوية. ونخلطو On va mélanger le tout. ونزيدو نكسرو عليهم زوج حبات نتاع البيض. البنات هنايا غادي نبداو نديرو البوراك تاعنا. كنا ندي حبات تاوعي، نحط une petite quantité sur le côté. الحبة تاع البوراك راني قاسمتها بين زوج تاع الديول، ونجي ندير le cigare تاعي بهاد الطريقة. انا نوجد حبيبات le temps الزيت تاعي راه يحمى. نديرو مغرف نديرو sur deux. نبغوا le cigare تاعنا يكون شوية طويل نبعدوهم. كان par exemple نبغوا voilà نوريكم هذه يكون شوية رقيق وطويل، نديروهم بهذه الطريقة هكذا، ومن بعد on plie les bricks تاعنا. Voilà هذا شوفوا شحال قصير عليه شوية، بيناتهم واحد تقريبا 2 سنتيمتر نتاع ال différence. Donc la taille نتاع البوراك تاعنا حنا نتحكموا فيها. اهلا اهلا كيف الحال، قد غبت واليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال، اهلا اهلا كيف الحال، قد غبت واليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال، قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال، قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. بنات voilà البوراك تاعنا ها ولا وجدناه، حنا درناهم en cigare et en triangle، نوريهم لكم كيفاش جاو. Voilà نتمنى ان شاء الله تكون تعجبكم هاد la farce تاع اليوم بالدجاج. نبغيكم تلاقاو في وصفه جديدة. صحة فطوركم، حنا غادي نفوتو دوك à table. نقولكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم، صحة سهرتكم. مع السلامة.